السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نحضر معكم واحد العصير اقتصادي كيجي غزال، راه كيتحضر وساهل ساهل ساهل. البنات نبداو على بركة الله. عندي هنا الجزر، الكمية اللي بغيتو تزيدوا. هنا كناخذو كنقيه كنسلقو كنقطعو بحال هكا وكنسلقو. دابا غنوضعو في الماكينة، غنشدو كامل غنخويه غنطحنو، نتوما على حسب الكمية اللي عندكم. من بعد ناخذ واحد الياغورت، اي نوع ديال الياغورت، كنشدو كنضيفو حتى هو. دابا غناخذ السنيده على حسب الحلاوة، كل واحد واللي بغى. انا هنايا ضفت غير حيت عندي كمية غير قليله، ضفت 4 المعالق تاع السنيده. راه كيف ما كتزيدوا الخيزو كتزيدوا الماء، اما دانون كيبقى هو نفس القياس، غير دانون واحد. كنضيف عليه الماء على حسب القياس، كنوضعو يطحن، كنطحنو. من ينطحنو كنوضعو في قرعه ولا فاش ما بغيتو صافي، وكندخلو الثلاجة كنخليه يبرد على خاطرو، وكنقدموا لكم البنات بالصحة والراحة. وكنتمناكم تدعمونا وشي لايك وشي تعليق زوين، ومرحبا بكم في قناتكم. راه كيجي غزال غزال غزال.